اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك وقلوبنا بخشيتك وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني أستودعك ما قرأت وما حفظت وما تعلمت، فرده عند حاجتي إليه، إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني توكلت عليك وسلمت أمري إليك، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق، واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الفتاح. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن متى شئت سهلا، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه، اجمع علي ضالتي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.